الفصل 13. الذات أم الغير؟ جهاز المناعة مشوش. في الطبعة الأولى من كتابه الكلاسيكي مبادئ الطب وممارساته، الذي نشر في عام 1892، اقترح ويليام أوسلر أن التهاب المفاصل الروماتويدي له على الأرجح أصول عصبية، ووفق مفردات اللغة الحديثة كان أوسلر يشير إلى الضغط النفسي والعاطفي، كما ذكر ارتباط المرض بالصدمة والقلق والحزن. لم يكن ويليام أوسلر منظرا مغمورا، كان أشهر طبيب بشري في العالم الناطق بالإنجليزية. وفقا لشيروين نولاند الطبيب والمؤلف، فإن أوسلر على الأرجح هو أعظم معلم سريري في العالم على مر الزمان. عمل أستاذا في جامعة ميغيل في مونتريال، وفي كلية الطب بجامعة جونز هوبكنز، وفي بالتيمور وأكسفورد، وحصل على لقب فارس في إنجلترا لمساهماته في فنون العلاج. صدر من كتابه المرجعي المستخدم على نطاق واسع 16 طبعة، آخرها كان عام 1947 بعد 28 عاما من وفاته. في عام 1957 استشهد سي جي روبنسون، اختصاصي الطب الباطني في فانكوفر، بكلمات أوسلر في مقال موجز نشر بمجلة الجمعية الطبية الكندية، وكتب يقول: لقد ذهلت أنا الآخر من الوتيرة التي قد يسبق بها الضغط المزمن أو المطول ظهور مرض الروماتويد. أعتقد أن الجانب العاطفي والنفسي لكثير من مرضى الروماتويد له أهمية قصوى. كان العلم الطبي الذي ينطق به دكتور روبنسون ما زال بعد مهتديا بنهج أوسلر الإنساني الكولاني. أما اليوم في مطلع القرن 21 فإن المرء قد ينقب عبثا في المراجع الطبية السائدة عن أي ذكر للضغط النفسي وعلاقته بالتهاب المفاصل الروماتويدي، أو بأمراض المناعة الذاتية المشابهة التي تتسم كلها بحرب أهلية يشنها جهاز المناعة ضد الجسم. ليس ثمة ما يبرر هذا الإغفال الأشبه بمأساة لملايين البشر ممن يعانون مرض الروماتويد بأنواعه، بعد أن أثبتت البحوث منذ أمد طويل العلاقة بين الضغط النفسي والمناعة الذاتية، ومنحتنا فهما للعديد من مساراته الفسيولوجية المحتملة. تشتمل مجموعة الاضطرابات الطبية الكبيرة والمتداخلة والتي يطلق عليها الأمراض الروماتيزمية على التهاب المفاصل الروماتويدي وتصلب الجلد والتهاب الفقرات التيبسي والذئبة الحمامية الجهازية. في هذه الاضطرابات وفي غيرها الكثير يهاجم جهاز المناعة المضطرب أنسجة الجسم نفسه، وبخاصة الأنسجة الضامة مثل الغضاريف وأغماد الأوتار وبطانة المفاصل وجدران الأوعية الدموية. تتسم هذه الاضطرابات بأنماط مختلفة من الالتهابات التي تصيب مفاصل الأطراف أو العمود الفقري أو الأنسجة السطحية مثل الجلد أو بطانة العينين، أو الأعضاء الداخلية مثل القلب أو الرئتين أو حتى المخ، كما في حالة الذئبة الحمامية الجهازية. إحدى السمات التي يتميز بها العديد من مرضى الروماتويد هي الرواقية المتطرفة، الإحجام المتأصل بعمق عن طلب المساعدة.
في أغلب الأحيان يتعايش الناس بصمت مع ألم مزعج، أو يعزفون عن التعبير عن شكواهم بصوت عال بما يكفي ليسمعه الآخرون، أو يقاومون فكرة تناول أدوية تخفف الأعراض. كانت سيليا في 30 من عمرها عندما تعرضت لنوبة من التهاب الشرايين، وهو مرض مناعي آخر. كانت آلامها مبرحة. قالت: لمدة يومين كنت أكابد ألما شديدا لدرجة أنني كنت أتقيأ من كمية التيلينول والإبروفين التي أتناولها. قالت لي صديقتي: هلا استسلمت؟ وصحبتني إلى الطوارئ. تساءلت: هلا استسلمت؟ ما الذي قصدته بهذا؟ إنني عنيدة. كلما مرضت يراودني ذلك الخوف الكامن من ألا يصدقني أحد، أو أن يرى الآخرون أنني أتوهم المرض. إذن ها أنت عاجزة عن الحركة من شدة الألم، وقلقة من أن يظنك الناس تتوهمين المرض. هلا عكسنا الموقف للحظة؟ تخيلي أن من يعاني هذا الألم هو صديقك أو زوجك أو طفلك. أولن تتصرفي بسرعة أكبر؟ بلى. لما الكيل بمكيالين؟ لا أدري. ذلك يعود إلى زمن بعيد، ربما إلى الطريقة التي نشأت بها. إن النهج الرواقي غير الشكاء الذي يتبناه مرضى الروماتويد، إنما هو أسلوب تكيف مكتسب في مرحلة مبكرة من الحياة. كان قلق سيليا منصبا على الآخرين دائما، وعلى الرغم من تعرضها للاعتداء في طفولتها، ظلت شغلها الشاغل حماية والدتها من سلسلة من الأزواج السيئين. كانت تخشى ألا تجد أسرتها ما يكفي من المال، أو أن يكتشف العالم الخارجي العنف الأسري الذي تقاسيه. قالت: تملكني قلق شديد في أغلب الأحيان من أن يصبح شقيقي حدثا جانحا، أو أن يتعرض لأشياء مروعة. ماذا عنك؟ لطالما شعرت أنني أستطيع التعامل مع المشكلات وتجاوزها بطريقة ما. لم أرد تقبل كم كانت الأشياء محزنة، لذلك كنت أعقلنها إلى الحد الذي أستطيع عنده قبولها والتعامل معها. أقلصها. خلصت دراسة طبية نفسية مستفيضة لمرضى التهاب المفاصل الروماتويدي، أجريت في فرع ميرلاند لمؤسسة التهاب المفاصل والروماتيزم عام 1969، إلى أنه على الرغم من تفاوت أفراد المجموعة، فإن السمات النفسية لهم وأوجه الضعف والصراعات الحياتية كانت متشابهة بشكل ملحوظ. كانت إحدى السمات المشتركة هي الاستقلالية الزائفة، التي وصفها الباحثون بأنها فرط استقلالية تعويضي. كان اعتقاد سيليا الراسخ بأنها تستطيع تجاوز كل شيء بمفردها هو آلية تكيف، تعويض عن احتياجاتها العاطفية التي أهملت في الطفولة. كان سبيل النجاة لطفلة في وضعها هو أن تتظاهر لنفسها وللعالم بأسره أنها تستطيع تلبية احتياجاتها بنفسها، وأحد جوانب ذلك التظاهر هو تقليل الوعي بالضغوط العاطفية لتصبح بحجم مناسب لطفل، وهي عادة قد تستمر مدى الحياة. ويفسر فرط الاستقلالية التعويضي الناتج عن تبادل الأدوار بين الأبوين والطفل أيضا سبب تحمل سيليا لألمها الجسدي بالجز على أسنانها، لدرجة أن صديقتها اضطرت إلى سحبها لجناح الطوارئ قائلة:
هلا استسلمت؟ في عام 1969 نشر الباحث النفسي البريطاني جون بولبي نظرية التعلق، الجزء الأول من ثلاثيته الكلاسيكية، والتي استكشف فيها أثر العلاقة بين الأبوين والطفل على نمو الشخصية. كتب يقول: إن انقلاب الأدوار بين الطفل أو المراهق وأبويه ما لم يكن مؤقتاً ولفترات محدودة جداً لا يعد فقط علامة على وجود خلل في الأم أو الأب، وإنما هو أيضاً سبب حدوث الخلل لدى الطفل. إن تبادل الأدوار مع أحد الأبوين يشوه علاقة الطفل بالعالم كله. إنه مصدر قوي للمرض النفسي والجسدي اللاحق، لأنه يجعل الطفل عرضة للضغط النفسي. السمات الأخرى التي ميزت مرضى الروماتويد في الدراسات النفسية شملت النزعة إلى الكمال، والخوف من نزوات الغضب، وإنكار الكراهية، والشعور القوي بالنقص. وكما رأينا سلفاً، وجد أن سمات مماثلة كانت مرتبطة بالشخصية السرطانية أو الشخصيات المعرضة لخطر الإصابة بالتصلب المتعدد أو التصلب الجانبي الضموري أو أي مرض مزمن آخر. لا تمثل أي من هذه السمات خصائص فطرية لصاحبها، ولا هي راسخة في الفرد بحيث يتعذر إصلاحها. وفق دراسة ميرلاند، كان الاكتشاف المذهل في تاريخ نمو هؤلاء المرضى هو الفقدان الفعلي المبكر لأحد الأبوين أو كلاهما. ولعل القارئ قد لاحظ عدد المرات التي مر فيها المرضى بانفصال مبكر للأبوين، أو هجران، أو حتى وفاة أم أو أب في القصص الشخصية الواردة في هذا الكتاب. والأكثر شيوعاً كان الحرمان العاطفي، وهو موضوع آخر متكرر في المراجع البحثية. أفادت دراسة أسترالية أجريت عام 1967 على مرضى الذئبة الحمامية الجهازية بأن المرضى الذين ذكروا تعرضهم لحرمان عاطفي في الطفولة نابع من خلل في علاقة الطفل بأبويه داخل أسرة غير مفككة كان عددهم أكبر من عدد الأصحاء. إن قمع الغضب شأنه في ذلك شأن فرط الاستقلالية التعويضي، هو أحد أشكال الاضطرابات التفارقية، وهي ظاهرة نفسية تحدث في الطفولة، وهو اضطراب نفسي يتراوح بين الانفصال العاطفي المعتدل عن محيط المرء المباشر والانفصال الحاد عن التجارب الجسدية والعاطفية. وسمته الرئيسية هي الانفصال عن الواقع وليس فقدان الصلة به، كما هو الحال مع الذهان. ويعتبر التفارق آلية دفاعية يستخدمها المرء للتحكم في الضغط النفسي أو تقليله أو تقبله، وفيها ينأى الطفل بنفسه دون وعي عن المشاعر أو المعلومات الواعية التي من شأنها إذا اختبرت عن وعي أن تثير مشكلات يتعذر حلها. يطلق بولبي على هذه الظاهرة اسم التهميش الدفاعي، وتكون المعلومات التي يرجح تهميشها لأسباب دفاعية من النوع الذي أدى عند قبوله في الماضي إلى معاناة أشد أو أخف للشخص المعني. بمعنى آخر، يقع الطفل الغاضب في مشكلة ويحس بالرفض، فيتحتم على غضبه ورفضه أن يرتد إلى الداخل ضد الذات في سبيل الحفاظ على علاقته بالأب أو الأم،
مما يؤدي بدوره إلى مشاعر نقص قوية وضعف في مفهوم الذات، وهو ما وجده الباحثون لدى مرضى الروماتويد. يوضح بولبي قائلا: ليس من النادر أن يعاد توجيه الغضب بعيدا عن رمز التعلق الذي أثار الغضب بالأساس، وتوجيهه إلى الذات بدلا من ذلك، مما يؤدي إلى نقد ذاتي غير ملائم. في أمراض المناعة الذاتية تنقلب دفاعات الجسم ضد نفسه. من شأن سلوك كهذا في الحياة المجتمعية أو الكيان السياسي أن يدان باعتباره خيانة. ينتج التمرد الجسدي داخل جسم الفرد عن تشوش في المناعة، يحاكي بالضبط التشوش النفسي اللاواعي بين الذات والغير في فوضى الحدود تلك. تهاجم الخلايا المناعية الجسم كما لو أنه مادة غريبة، تماما مثلما تتعرض الذات النفسية للهجوم من قبل اللوم والغضب الموجهين إلى الداخل. يعكس التشوش الشامل اضطرابا في آليات الجسم، العقل المترابطة داخل النظام المناعي العصبي النفسي الهرموني الفائق، الذي أطلقنا عليه اسم نظام BNI. تتزامن العواطف بدقة مع مكونات شبكة BNA الأخرى وتكملها، فالعواطف مثلها مثل الجهازين المناعي والعصبي تحمي الجسم من التهديد الخارجي، ومثلها مثل الجهاز العصبي والهرمونات تضمن إشباع الشهوات والاحتياجات التي لا غنى عنها، ومثلها مثل كل هذه الأجهزة مجتمعة تساعد في الحفاظ على الوسط الداخلي وإصلاحه. إن العواطف مثل الغضب والجوع والحب ضرورية لنجاة الكائن الحي، شأنها في ذلك شأن النبضات العصبية أو الخلايا المناعية أو النشاط الهرموني في مرحلة مبكرة من عملية التطور. صارت الاستجابات البدائية للانجذاب أو النفور ضرورية لحياة الكائنات الحية وتكاثرها. تطورت العواطف إلى جانب خلايا الجسم وأنسجته التي تجعل العواطف ممكنة كجزء لا يتجزأ من آليات النجاة. إذن أن تشارك الجزئيات الأساسية التي تربط بين جميع أجهزة الجسم، سواء الخاصة بالدفاع عنه أو تلك الخاصة بتوازنه. في ردود الفعل العاطفية يمكننا العثور على المواد الناقلة بما فيها الإندروفينات في أكثر المخلوقات بدائية، مخلوقات لا تمتلك حتى جهازا عصبيا أوليا. إن أعضاء العواطف لا تتفاعل مع نظام BNI، إنها جزء لا يتجزأ من هذا النظام. ذكرنا في الفصل السابع أن السيتوكينات الجزئيات الناقلة التي تنتجها الخلايا المناعية يمكن أن ترتبط بمستقبلات خلايا المخ لإحداث تغييرات في حالة الجسم والمزاج والسلوك. وهنا نقول إن قدرة العواطف على إحداث تغيرات في النشاط المناعي ليست سوى الوجه الآخر للعملة لتوضيح المهام الوقائية المتزامنة والمتكاملة للجهازين العاطفي والمناعي. يمكننا مقارنة دور الخلايا المناعية بدور عاطفة مثل الغضب. مثلا، لماذا نغضب؟ في عالم الحيوان لا يعد الغضب عاطفة سلبية. يشعر الحيوان بالغضب عندما يتعرض أحد احتياجاته الأساسية للتهديد أو الإحباط. وعلى الرغم من أن الحيوانات تفتقر إلى المعرفة الواعية بالظواهر العاطفية،
فإنها تشعر بالعواطف وتمر بالتغييرات الفسيولوجية للعاطفة الأولى، وتظهر دون ريب المظاهر السلوكية المصنفة ضمن العاطفة الثانية. الغرض المحدد من التغييرات البيولوجية للعاطفة الأولى هو إعداد الكائن الحي لاستجابتي الكر أو الفر، ولكن لأن كلا من الكر أو الفر يستلزمان بذل قدر كبير من الطاقة ويحملان خطر الإصابة أو الموت، فإن مظاهر العاطفة الثانية تلعب دورا وسيطا حاسما. إنها غالبا ما تسوي النزاع من دون أن يتأذى أي طرف. يلتفت الحيوان المحاصر ليواجه مطارده باستعراض شرس للغضب، وحينها قد ينقذ الغضب حياته، إما من خلال ترهيب المطارد، وإما بتمكين الحيوان من المقاومة بنجاح. قد يشتعل الغضب لدى حيوان إذا تطفل غريب من نوعه نفسه أو من خارج أسرته أو قطيعه أو مجموعته على منطقة نفوذه، فإذا انخرط الحيوانان على الفور في معركة جسدية على المنطقة المتنازع عليها، يحتمل أن يصاب أحدهما أو كلاهما. تقدم الطبيعة حلاً من خلال حث كليهما على إبداء مظاهر الغضب، كشف الأسنان والإيماءات المتوعدة والأصوات المهددة، وحينها يفوز الحيوان صاحب العرض الأكثر إقناعاً بالمعركة في الغالب، مجنباً كلا المتبارزين الأذى. لاستخدام الغضب بطريقة سليمة يجب على الكائن الحي التمييز بين التهديد وعدم التهديد، والأهم هو التمييز بين الذات والغير. فما دمت لا أعرف أين تبدأ حدودي وأين تنتهي، فلن أعرف إذا تطفل عليها شيء يمثل خطرا محتملا. تستلزم عمليات التمييز الضرورية بين المألوف والدخيل وبين الحميد والضار تقييما دقيقا للذات والغير، وحينئذ يستخدم الغضب من أجل كل من الاعتراف بالدخيل وخطره والاستجابة له في الوقت ذاته. أول مهمة أساسية للجهاز المناعي أيضا هي تمييز الذات عن الغير. هكذا تبدأ المناعة هي الأخرى في الإدراك. الإدراك هو وظيفة حسية تؤديها الأعضاء الحسية في الجهاز العصبي. لعلنا محقون إن قلنا إن الجهاز المناعي هو أيضا عضو حسي. من شأن أي فشل في عملية الإدراك التي يقوم بها جهاز المناعة أن يعرضنا لنفس الخطر الذي قد نتعرض له في حالة تعطلت قدرتنا على الرؤية أو السمع أو الإحساس أو التذوق. إحدى وظائف الجهاز العصبي الأخرى هي الذاكرة، ولا بد أن يمتلك جهازنا المناعي ذاكرة أيضا إذا احتاج إلى تذكر ما يحتويه العالم الخارجي من الأشياء الحميدة والمغذية والأشياء المحايدة والأشياء التي قد تكون سامة. تحت أعين الأبوين اليقظة يستكشف الرضيع والطفل البيئة، ويتعلم ما هو صالح للأكل وما هو غير صالح، وما هي مصادر الراحة ومصادر الألم، وما هو خطير وما هو آمن. تخزن المعلومات المكتسبة في بنك ذكريات المخ النامي. والمناعة هي الأخرى مسألة تعلم. يخزن جهاز المناعة الذكريات في خلايا مبرمجة على التذكر الفوري لأي تهديد واجهته في الماضي. ومثلما يجب على الجهاز العصبي أن يحتفظ بقدرته على التعلم طوال العمر، يمتلك الجهاز المناعي القدرة على تطوير ذكريات جديدة عن طريق
استنساخ الخلايا المناعية المدربة خصيصي للتعرف على أي تهديد جديد. بالنظر إلى الخلايا المناعية الطافية في مجرى الدم وفي جميع أنسجة ومناطق الجسم، يمكننا التفكير في جهاز المناعة على أنه مخ طليق مصمم لاكتشاف أي خلايا غريبة. يمتلك الجهاز الحسي العينان والأذنان وبراعم التذوق الذي يخدم هذا المخ الطليق، مستقبلات على أسطح الخلايا المناعية مهيئة لمعرفة الحميد من الضار. يمكن تمييز الذات من خلال ما يسمى بالمستضدات الذاتية الموجودة على أغشية خلايا الجسم الطبيعية، وهي جزئيات تتعارفها المستقبلات المناعية بشكل لا يقبل الخطأ. والمستضدات الذاتية عبارة عن بروتينات موجودة في جميع أنواع الخلايا، تفتقر الأجسام والمواد الغريبة إلى محددات الذات تلك، مما يجعلها هدفاً لهجوم جهاز المناعة. وقد بدأ تواً اكتشاف مدى تنوع المستضدات الذاتية، ووفقاً لمقال في صحيفة ساينس من المرجح أن تظهر المزيد من محددات الذات في المستقبل. أما الخلايا الليمفاوية التي تقتصر مهمتها على تذكر المستضدات الغريبة فتسمى الخلايا التائية، وتنضح في الغدة الدرقية، ويبلغ عددها في جسم الإنسان مليون خلية. يجب على هذه الخلايا ورفيقاتها من كرات الدم البيضاء أن تتعلم التساهل مع كل نسيج وكل خلية وكل بروتين في الجسم. لا بد أن تكون قادرة على تمييز الهيموجلوبين الموجود في الدم من الأنسولين الذي يفرزه البنكرياس من السائل الزجاجي الموجود في العين من كل شيء آخر. ولا بد أن تتمكن من صد أنواع مختلفة لا حصر لها من الأجسام الغازية، وأن تحرص في الوقت نفسه على عدم مهاجمة الجسم. لا يتسع المجال في هذا الكتاب أن نناقش الآليات التي تتعرف من خلالها الخلايا المناعية المختلفة على الأجسام الدقيقة المعادية أو غيرها من المواد الضارة، وكيف تبرمج أساطيل من الخلايا المناعية للقضاء على أولئك الغزاة. ثمة الكثير مما لم نكتشفه بعد، وما فهمناه بالفعل يتضمن سلسلة معقدة بشدة من الأنشطة والتفاعلات والتأثيرات البيوكيميائية. لكن النقطة التي ينبغي استيعابها هنا هي الوظائف المشتركة بين المناعة والعاطفة. أولاً، الوعي بالذات مشفوعاً بالوعي بغير الذات. ثانياً، إدراك المدخلات المغذية وتعرف التهديدات. وأخيراً، قبول المؤثرات المعززة للحياة بالتزامن مع القدرة على الحد من الخطر أو القضاء عليه. عندما تتعطل قدرتنا النفسية على التمييز بين الذات والغير، فمن المحتم أن يمتد الضعف ليشمل وظائفنا الفسيولوجية أيضاً. من شأن الغضب المكبوت أن يؤدي إلى مناعة مضطربة، مثلما أن عدم القدرة على التعامل مع المشاعر والتعبير عنها بفاعلية والميل إلى تلبية احتياجات الآخرين قبل حتى التفكير في احتياجات المرء الخاصة هي أنماط شائعة لدى أصحاب الأمراض المزمنة. يصاحب أنماط التكيف هذه تمييع في الحدود وخلط بين الذات والغير على المستوى النفسي، ويتبع ذلك خلط مشابه على مستوى خلايا الجسم وأنسجته وأعضائه. يصبح الجهاز المناعي مشوش
لدرجة لا يعود يعرف فيها الذات من غيرها، أو يصبح عاجزا لدرجة تعوقه عن الدفاع ضد الخطر. في الأحوال العادية تقتل الخلايا المناعية التي تهاجم خلايا الذات أو تعطل على الفور إن لم يجري تدمير أو ترويض الخلايا المناعية المنقلبة على الذات، فسوف تهاجم أنسجة الجسم التي يفترض بها أن تحميها، وقد ينتج عن ذلك ردود فعل تحسسية أو أمراض مناعية ذاتية. ومن ناحية أخرى، إذا تدمرت الخلايا المناعية السليمة بسبب الإشعاع أو العقاقير أو فيروس نقص المناعة البشرية مثلا، يترك الجسم من دون حماية ضد العدوى أو ضد النمو الجامح للأورام. وقد تحدث نفس النتيجة إذا تعطل جهاز المناعة بسبب الضغط النفسي المزمن. أوضحت دراسة أجريت عام 1965 على أقارب أصحاء لنساء مصابات بالتهاب المفاصل الروماتويدي العلاقة بين القمع الذاتي والتمرد المناعي. لا تنتج الأجسام المضادة عادة إلا كاستجابة لغزو ميكروبي أو لجزئيات غريبة يحتمل أن تكون ضارة، لكن إحدى السمات المختبرية لالتهاب المفاصل الروماتويدي كانت اكتشاف جسم مضاد موجه ضد الذات وليد جهاز مناعة مشوش، أطلق عليه العامل الروماتويدي أو RF، والذي وجد في أكثر من 70% من مرضى التهاب المفاصل الروماتويدي. قد يظهر العامل الروماتويدي أيضا في أفراد غير مصابين بهذا المرض، ولكن الغرض من هذا البحث تحديدا كان معرفة ما إذا كانت هناك سمات شخصية معينة مرتبطة بظهور هذا الجسم المضاد حتى في حالة غياب المرض. تضمنت الدراسة 36 امرأة بالغة أو مراهقة لم تكن أي منهن مصابة بمرض روماتيزمي. ظهر الجسم المضاد RF لدى 14 من المشاركات في الدراسة، ومقارنة بالنساء اللائي لا يحملن الجسم المضاد، سجلت المجموعة الموجبة للعامل الروماتويدي مستويات أعلى بشكل ملحوظ على المقاييس النفسية التي تعكس كبت الغضب والقلق بشأن القبول الاجتماعي للسلوكيات، كما سجلت مستويات أعلى على مقياس يدل على سمات مثل الإذعان والخجل والضمير اليقظ والتدين والأخلاق. يشير وجود الجسم المضاد في هؤلاء النساء محل الدراسة إلى أن القمع العاطفي قد استحث بالفعل التفاعل المناعي ضد الذات، وإن لم يصل إلى حد المرض الإكلينيكي. قد يتوقع المرء أن في حالة وقوع أحداث إضافية مسببة للضغط النفسي في حياة أولئك النساء، فسوف تحرض على المزيد من التمرد المناعي وتنشيط الالتهاب وتفعيل المرض الصريح. وهكذا خلص الباحثون إلى أن الاضطرابات العاطفية المصاحبة للعامل الروماتويدي قد تؤدي إلى مرض الروماتويد. من الممكن كذلك الإصابة بالتهاب المفاصل الروماتويدي من دون وجود الجسم المضاد للذات RF. وكما هو متوقع قد تكون درجة الضغط النفسي في تلك الحالات أكبر، وهو بالضبط ما خلصت إليه دراسة أخرى. في مراجعة للأدبيات أجريت عام 1987 استنتج أن وزن الأدلة المستخلصة من دراسات شتى يشير بقوة
إلى دور الضغط النفسي في تفعيل التهاب المفاصل الروماتويدي وتفاقمه والتأثير على نتيجته النهائية. يتضح بالضبط مدى تأثير الضغط النفسي في استحداث أمراض المناعة الذاتية من خلال تجربة الشابة اليهودية راشيل. وقعت نوبتها الأولى من التهاب المفاصل الروماتويدي كرد فعل لحدث كان أشبه بإعادة تمثيل لصدمة عاطفية تعرضت لها في الطفولة. نشأت راشيل في صراع مع شقيقها الأكبر الذي طالما رأت أنه الابن المفضل للأسرة. انفصل الوالدان وشعرت راشيل برفض من جانب والدها. تقول: كنت آتي في المرتبة الثانية على الدوام، كان أخي هو كل ما يريد. ما زلت أتذكر سيري في منتصف الطريق وحدي خلفهما، فيما تلتف ذراع أبي حول أخي. أتذكر اضطراري الدائم إلى الجلوس في المقعد الخلفي. أخبرتني والدتي قبل بضع سنوات أنني لم أذهب إلى شيكاغو لزيارة أبي مع أخي إلا لأنها قالت له: إما أن تأخذ الطفلين معا وإما لا تأخذ أي منهما. لم أكن مرغوبة لديه قط. تقول راشيل إنها في صغرها كانت طفلة مهذبة لم تسبب أي مشكلات قط، وهو أسلوب تكيف ظلت تمارسه وهي بالغة. قبل عامين في عيد رأس السنة العبرية روش هاشنا كانت في منزل أمها تحضر العشاء للأسرة. كانت في عجلة من أمرها، إذ كان عليها أن تغادر في الوقت المناسب لتجنب مقابلة شقيقها الذي قرر الانضمام إلى العائلة في اللحظة الأخيرة. قالت: لم يكن يرغب في الذهاب معي إلى هناك، لذلك توصلنا إلى اتفاق بأن أذهب مبكرا إلى منزل أمي وأساعدها في الطهو على أن أغادر في 4 مساء، بحيث يتمكن هو وزوجته وابنتهما من قضاء باقي أمسية العيد مع أمي. تدخلت قائلا: هل فهمت ذلك بشكل صحيح؟ أتقولين إن الخطة كانت أن تذهبي إلى هناك وتطهي وتنجزي العمل كله ثم تغادرين بحيث يتمكن الآخرون من الاستمتاع بحفل لطيف وتناول وجبة معا؟ لماذا قبلت بهذا الترتيب؟ لأنه كان عيد رأس السنة وشعرت بأن الأسرة ينبغي أن تجتمع. وماذا حدث؟ عندما كنت في منزل أمي اجتاح جسمي ألم لن تصدقه. نقلت إلى المستشفى. أصاب التهاب المفاصل إحدى ساقي ولم أستطع تحريكها بأي شكل. إنني في العادة لا أصرخ من الألم، لكني واثقة من أن غرفة الطوارئ بأكملها سمعتني. في اليوم التالي عدت إلى المستشفى لأن الألم داهم جميع أنحاء جسدي. لم أستطع التحرك، وحتى بعد أن وضعوني في كرسي متحرك كنت أصرخ حتى كاد رأسي ينفجر. لا يرتبط الضغط النفسي بظهور الأمراض الروماتيزمية ونوباتها فقط، وإنما بشدتها أيضا. على مدى 5 سنوات تتبعت دراسة بدأت في عام 1967 50 شابا من البالغين المشخصين بمرض التهاب المفاصل الروماتويدي. في بداية الدراسة قيمت عوامل الضغط النفسي والاجتماعي التي تسبق ظهور المرض، ثم خضع جميع المرضى للفحص 2 سنويا وللأشعة السينية 1 سنويا على المعصمين واليدين، وهي المناطق الأكثر شيوعا لنشاط المرض. في نهاية الدراسة صنف المرضى وفقا لدرجة تلف الأنسجة. في الفئة الأولى
لم يكتشف تورم في الفحص البدني أو أدلة في الأشعة السينية على ترقرق العظام أو تآكلها. في الفئة الثانية وجد تورم خفيف في الأنسجة ولكن لا تآكل في العظام. في الفئة الثالثة وجد تآكل في عظام المعصمين واليدين. نشرت النتائج في مجلة الطب الأمريكية، وقد لاحظ الباحثون أن المرضى الذين انتهى بهم الحال في الفئة الثالثة قد قيموا في بداية الدراسة من قبل المحاورين بأنهم يتعرضون لعوامل الضغط النفسي والاجتماعي المرتبطة بظهور المرض بتواتر أعلى بكثير ممن انتهى بهم الأمر في الفئات الأخرى. معظم المقابلات التي أجريتها من أجل هذا الكتاب كانت في منازل الناس. أما جيلا السيدة ذات الربيع 51 والمصابة بالتهاب المفاصل الروماتويدي فقد أصرت على اللقاء في فرع ماكدونالدز الموجود بالحي. تصلح جيلا أن تكون نموذجا أوليا لمريض الروماتويد المضحي بنفسه، المذعن، غير الواثق، الخجول، المتحفظ، الساعي إلى الكمال، الموصوف في الكتب النفسية. شخصت جيلا في عام 1976 خلال نوبة من التهاب العضلات بحلول الوقت الذي سعت فيه إلى العناية الطبية. كانت قد فقدت الكثير من الكتل العضلية في كتفيها ووركيها. ضعفت عضلات التنفس لديها كثيرا لدرجة أن تنفسها بات سطحيا. لم تستطع رفع ذراعيها أو ساقيها أو ابتلاع أي شيء جاف. عندما رآها الاختصاصي نقلها إلى المستشفى على الفور لتلقي محلول الكورتيكوسترويد الوريدي. قال إنني كنت جثة تمشي على قدمين. لم يكن يفترض بي السير في الأنحاء هكذا. في فحص وظائف الرئة لم تتحرك الإبرة عندما نفخت في الآلة ولا أدنى حركة، لكني تأقلمت. أتعرف؟ لم أدرك وجود مشكلة عندما كنت أمشي. لم ألحظ أنني كنت أرجح ساقي بدلا من رفعهما. لماذا لم تلاحظي في رأيك؟ انشغلت على ما أعتقد. كنت متعبة لأن لدي طفلين صغيرين، وكنت أرقد هنا وهناك طوال الوقت. يخامرني الفضول حول سبب رغبتك في مقابلتي في ماكدونالدز. في المنزل دائما ما أقلق بشأن المظهر الذي يبدو عليه بيتي. يجب أن يكون نظيفا ومرتبا. إذا أتى شخص ما إلى منزلي ولاحظ وجود غبار هنا أو هناك، حينها أنت لا تتحدثين عن النظافة، أنت تتحدثين عن الكمال. ليس لأحد أن يهرب من الغبار. الغبار جزء من الحياة، وإن كنت لا تستطيعين تقبل ذلك فلا بد أنك تحرصين على إبقاء كل شيء على أكمل وجه. أتتعاملين هكذا مع كل شيء؟ نعم، كنت أكثر تزمتا في الواقع قبل أن أصاب بالتهاب المفاصل الروماتويدي. أطلقت علي عماتي لقب المرأة الخارقة. اعتاد زوجي مغادرة البلدة. كان عليه العمل في ورشة نجارة من أجل تدريبه المهني، وكنت أبقى هنا وحدي مع طفلين. عملت لساعات إضافية لأننا كنا قد اشترينا منزلا للتو. كنت أعمل أحيانا 7 أيام في الأسبوع، 10 ساعات في اليوم. ماذا كنت تعملين؟ اعتدت العمل في مكتب البريد. أحببت العمل ل10 ساعات يوميا 7 أيام في الأسبوع. إن الذهاب إلى العمل أشبه بالذهاب في عطلة.
استمتعت بصحبة الناس هناك، كونت صداقة مع المشرف، لذلك لم يثقل علي أحد بأعباء زائدة، على الرغم من أن جميع من حولي كانوا يبدون ضجيرين من العمل في مكتب البريد، فلم أفهم سبب ضجرهم. كنت أستمتع بوقتي، لذا أعتقد أن هذا كان أحد أسباب إصابتي بالروماتويد في البداية. أعتقد أنني كنت أسيء معاملة نفسي، لم أحصل على قسط كاف من الراحة ولا قسط كاف من النوم، بالإضافة إلى وظيفتها وأعمالها المنزلية. شعرت جيلا أيضا بأن عليها الحفاظ على نظافة الحديقة والفناء الخلفي. كان منزلها يقع بين منزلي 2 من الأزواج المتقاعدين الذين اهتموا بأفنية المنزلين حد الإتقان، وكانت قلقة من انخفاض قيمة منزلها إن هي أهملت حديقتها. نعم، لم تشبها شائبة، كانا يجزان الحشائش كل أسبوع، لذا توجب علي أن أجز عشبي كل أسبوع لمواكبتهما. وحرصت أيضا على أن يتاح لأطفالها الفرص التي فاتتها، كانت تصحبهم في عطلات نهاية الأسبوع إلى دروس العزف على البيانو ودروس الغناء ودروس الباليه والرقص الشعبي والمباريات الرياضية. فعلت جيلا كل ذلك من دون أي مساعدة من زوجها، وفي الوقت نفسه كانت تعمل في مكتب البريد في وردية ما بعد الظهر من 4:15 إلى 1 مساء. لسنوات كانت تنام نحو 4 ساعات في الليلة. عندما أصبت بالتهاب المفاصل الروماتويدي، قال لي اختصاصي العلاج الطبيعي: عندما يداهمك الألم عليك أن تتوقفي، عليك أن ترتاحي، لأن ذلك يعني أن جسمك يخبرك بأنك تحتاجين إلى التوقف. وهكذا فعلت، لكن المشكلة أنني لم أعد أنجز أعمالي المنزلية بالطريقة نفسها التي اعتدتها. في السابق كنت أكنس كل يوم أو حتى 2 في اليوم، الآن تولى زوجي مهمة الكنس، لأنني لم أعد أستطيع فعل ذلك، ولست راضية عن الطريقة التي يكنس بها، لذا أحيانا ما أكنس بعده، وإن كنت لا أدعه يعرف ذلك. أضع بعض اللمسات الأخيرة، ليس إلا منزلي لم يعد نظيفا أو أنيقا أو مرتبا بالطريقة التي اعتدتها. نشأت جيلا في الفلبين وسط ظروف ربما بإمكان القارئ أن يخمنها الآن. كانت الابنة الكبرى بين 8 أطفال والراعية لكل أفراد الأسرة. كان والداها ينتقدانها بلا رحمة، وكلما حدثت مشكلة تعاقب بالصفع. تقول: كنت مصابة بالربو، وكلما تعرضت للصفع أتتني الأزمة، وكلما داهمتني الأزمة كانت أمي تقول: هذا عقاب أنزله بك الرب لسوء خلقك، لأنك لم تنجزي عملك كما يجب، لأنك تردين الكلمة بكلمة. لذا حاولت في ذلك الحين فعل كل شيء، لم أكن أسيء التصرف عن قصد، كنت أبذل قصارى جهدي، وكنت مع ذلك أعاقب كلما نسيت. وفي بعض الأحيان لم أكن أستطيع ببساطة فعل الأشياء بالطريقة التي تريد، فهي أيضا مهووسة بالكمال. كان زوج جيلا يضربها في أولى سنوات زواجهما، ثم تحول الاعتداء شيئا فشيئا إلى لا مبالاة عاطفية، لكنه ظل غيورا ومتسلطا على نحو مرضي. على الرغم من أن بعض اختصاصي العلاج الطبيعي قد طرحوا مسألة الضغط النفسي في عملهم مع جيلا، فإن أحدا من الأطباء الذين عالجوها
من التهاب المفاصل الروماتويدي لم يستفسر عن حياتها الشخصية أو العاطفية. لقد ضاعت حكمة السير ويليام أوسلر في أغوار مثلث برمودا لممارسات الطب الحديث. بعد أن أصيبت جيلا بالمرض، أدركت أن عليها الخضوع لجلسات العلاج النفسي. فهمت أن مرضها على الرغم من كونه غير مرحب به ربما كان يحاول أن يعلمها شيئا. لم تكن منظومة الطب قادرة على المساعدة، لذلك وبناء على طلبها أحيلت جيلا إلى طبيب نفسي. أخبرني أنه لا ينبغي لي أن أنزعج كثيرا، وأن علي أن أعامل زوجي كما لو أنه ابني الأكبر. لم أكن أريد ابنا ثالثا، كنت أريد زوجا. في النساء المصابات بالتهاب المفاصل الروماتويدي أظهر جهاز المناعة اضطرابات متزايدة خلال فترات الضغط النفسي، في حين أن أولئك اللائي حظين بزيجات أفضل نجين من تأجج نشاط المرض بما فيه الالتهاب والألم. ووجدت دراسة أخرى أن زيادة الضغوط في العلاقة كانت مرتبطة بزيادة في التهاب المفاصل. ومثل هذه النتائج لا تثير الدهشة. تذكر أن الضغط النفسي هو استجابة لتهديد متصور. أظهرت الدراسات المختبرية أن العديد من أعضاء الجسم وأنسجته تصبح أشد عرضة للالتهاب والأذى خلال أو بعد الفترات التي يعتبرها المرء تهديدا. يمكن للمنبهات التي يعتبرها المرء محتملة الخطورة أن تحفز على الفور تمدد الأوعية الدموية والتورم والنزيف، وأن تزيد قابلية الإصابة بتلف الأنسجة وتقلل الحد الأدنى للإحساس بالألم. يمكن استحداث تغيرات كهذه بسرعة لدى الحالات قيد التجربة، ببساطة عن طريق تقنيات الحوار التي تعزز الشعور بالتهديد. ثمة عدة مسارات محتملة يمكن من خلالها أن تظهر الضغوط النفسية الغامرة في شكل التهاب في المفاصل والأنسجة الضامة. كانت إحدى تعاليم الطبيب الروماني النافذ جالنس في القرن الثاني أن أي منطقة من الجسم يمكن أن تؤثر في أي منطقة أخرى من خلال الروابط العصبية. إن التغيرات السريعة في الجسم التي تحدث كاستجابة للضغط النفسي هي دون ريب وليدة النشاط اللحظي للجهاز العصبي. يمكن للإفرازات التي تنشأ في المخ أن تحفز النهايات العصبية لإطلاق جزيئات قوية محرضة على الالتهاب، قادرة على إحداث تلف في المفاصل من خلال فرط نشاط الخلايا المناعية. بعض المواد الكيميائية المشتقة من الأعصاب هي أيضا عوامل مهيجة قوية لاستحداث الألم. في أمراض المناعة الذاتية وجدت مستويات عالية من بعض هذه المواد في سائل المفاصل الملتهبة وكذلك في الدم. من المحتمل لتلك الآلية السريعة جدا أن تكون هي المسؤولة عن البداية الحادة لأعراض التهاب المفاصل لدى راشيل، والتي حدثت خلال انكبابها على تحضير عشاء العيد الذي منعت من حضوره. وتشير شدة أعراض النوبة الأولى إلى شدة رد فعلها العاطفي المكبوت على موقفها مع شقيقها. تشمل العناصر المزمنة لأمراض المناعة الذاتية نظام الBNI الفائق بأكمله، لا سيما روابط المخ الهرمونية المناعية. وثمة أدلة بحثية وفيرة تستند إليها الفرضية القائلة بأن اضطرابات نظام الBNI الناجمة عن الضغط النفسي مسؤولة فسيولوجيا عن ظهور
أمراض المناعة الذاتية ونوباتها. شرح عديد من الآليات المحتملة التي يوظف الضغط النفسي بها نظام ال BNI للتسبب في أمراض المناعة الذاتية. قد ينطوي على تفاصيل علمية أكثر مما نحتاج. يكفي أن نقول إن جهاز الضغط النفسي في الجسم، وبخاصة إنتاج هرمون الضغط النفسي الرئيسي الكورتيزول، قد يختل توازنه بسبب فرط التحفيز المزمن. تذكر أن المستوى الطبيعي من الكورتيزول الذي تفرزه الغدة الكظرية ينظم جهاز المناعة ويثبط ردود الفعل الالتهابية التي تستحثها منتجات الخلايا المناعية. في التهاب المفاصل الروماتويدي تصبح استجابات الكورتيزول للضغط النفسي أقل من الطبيعي، وبهذا نفهم السبب وراء اضطراب نشاط المناعة وزيادة الالتهاب. من ناحية يفلت جهاز المناعة من السيطرة الطبيعية ويهاجم الجسم مسببا الالتهاب، ومن ناحية أخرى تضعف الاستجابات المضادة للالتهاب المطلوبة وتصبح غير فعالة. ليست صدفة بالتأكيد أن الدواء الوحيد المستخدم باستمرار لعلاج جميع أمراض المناعة الذاتية هو الكورتيسترويد الكظري أو الكورتيزول، أو بدائله الصناعية إن شئنا الدقة. الكورتيزول هو الهرمون الأهم في استجابة الضغط النفسي، وأكثر ما يصيبه الخلل بعد الضغط النفسي المزمن، كما تفيد الدراسات. تعكس أمراض النسيج الضام المناعية من الذئبة الحمراء والتهاب المفاصل الروماتويدي إلى تصلب الجلد والتهاب الفقرات التيبسي، إنهاك وتشوش آليات التحكم في الضغط النفسي الطبيعية في الجسم. الإنهاك هي الكلمة التي دارت بخلدي عندما وصف أحد مرضاي السابقين والمصاب بالتهاب الفقرات التيبسي حياته قبل ظهور المرض وحتى بعده. روبرت زعيم عمالي بارز في كولومبيا البريطانية. دار لقاؤنا في مكتبه. رجل ضخم دمث الخلق في أواخر الأربعينيات من عمره، يتحدث بصوت رنان وحس فكاهة دافئ. عندما يحتاج إلى الالتفات للرد على الهاتف أو للنظر إليك من زاوية مختلفة قليلا، يدير جذعه بالكامل، ذلك لأن عموده الفقري قد فقد كل قدرة على الحركة. يقول: كل شيء متجمد من عنقي إلى مؤخرتي. عندما كان روبرت في 25 من عمره، بدأ يعاني ألما في كعبيه، تبعه 12 عاما من ألم لا يعرف الكلل في مفاصل كتفيه وعظمة الترقوة. ذهب إلى الأطباء بضع مرات، لكنه لم يلبث أن استسلم. إنهم يواصلون إخبارك أنه إما هذا وإما ذاك، أوليس هذا ولا ذاك. لا يمنحونك شيئا يريحك. ماذا عساك تفعل حيال ذلك؟ وأخيرا ذهب إلى طبيب روماتيزم بعد 5 سنوات من الألم في وركه وساقيه. كنت أفضل استخدام ساقي اليسرى، لدرجة أنني استلقيت على فراشي ذات ليلة فلاحظت شريكة حياتي أن إحدى ساقي أصغر من الأخرى. تقلصت العضلات لأنني لم أستخدمها، وبالطبع أصابتها نوبة هستيريا ودفعتني دفعا كي أذهب إلى الطبيب. خلال السنوات 12 بين بدء ظهور الأعراض والتشخيص لم يتغيب روبرت عن العمل قط. كانت قصته نموذجية في كثير من النواحي. كل مسؤول نقابي عالجته في عيادتي كان مثقلا بأعباء العمل الزائد. كان الطلب على وقتهم جبارا،
ناهيك بالضغط النفسي المتأصل في الوظيفة نفسها، مع الصراع المستمر والسياسات والساعات الطويلة غير المخطط لها والاجتماعات والمهام التي لا تنتهي. يقول روبرت إن خطط معاشاتنا التقاعدية في الحركة العمالية ممتازة جدا جدا، والسبب في حصولنا على خطط تقاعد ممتازة هو أن لا أحد يعيش حتى سن 65 لتحصيل معاشه، أو نادرا ما يحدث. ذلك هو السبب في امتلاكنا في الحركة العمالية خطة تقاعد قوية، لأن لا أحد يتقاعد أبدا. عندما بدأ مرض روبرت الروماتيزمي كان يسافر جوا نحو 100,000 ميل سنويا عبر جميع أنحاء أمريكا الشمالية. في عام 1976 الذي وصفه بأنه أسوأ أعوامه، كان على سفر لمدة 4 أشهر ونصف متتالية. قال: لم أرى المنزل قط طوال هذه المدة. كنت أتعامل مع اضطراب في جنوب أمريكا، لأن النقابة الدولية التي كنت فيها لم تمتلك أحدا بالمهارات اللازمة. تنقلت من أركنساس إلى أوكلاهوما إلى جورجيا، أعمل من 12 إلى 14 ساعة في اليوم، 6 أيام في الأسبوع. كان ينام خلال أي ما يتبقى من الوقت. قلت: كيف كانت حياتك الشخصية؟ زوجة وطفلان. لطالما قتل العمل في الحركة العمالية الزيجات. لا أعرف أحدا من أصدقائي ما زال متزوجا بزوجته الأصلية. هناك رجال بدأت العمل معهم في عام 1973، بعضهم مات وبعضهم تزوج 2 أو 3. أحد الرفاق تزوج 5 مرات. هذا العمل ببساطة يمضغهم ثم يبصقهم. لا تكون حاضرا أبدا ولا تساهم أبدا. أشعر بالسوء حيال هذا الآن، ولكن في ذلك الحين كنت أغبى من أن أشعر بالسوء حياله. لم أدرك ما لدي. أصبحت علاقتي بأطفالي وثيقة الآن. لقد كبروا. لا أتذكر ابني كثيرا وهو بعد مراهق، ولا عندما كان طفلا صغيرا. حسنا، لدي صور، ولم أعرف حتى أن لدي ابنة حتى بلغت 20 من عمرها. أحسب أنني لم أشكك في الأمر، لأن الجميع كان يفعل الشيء نفسه. كان جزءا من ثقافتنا ليس إلا. تشاركنا الزيجات الميتة والنبيذ. كنت أول من توقف عن الشرب بين أقراني. يقول روبرت إن لديه شخصية إدمانية، ليس فقط للعمل، الخمر والمخدرات والنساء والمقامرة وكل شيء. لم أحتسي شرابا منذ 2 سبتمبر عام 1980 الساعة 7:40 مساء. كانت تلك آخر مرة تناولت فيها الجعة. تعبت من الاستيقاظ على الأرض ولساني ملتصق بالسجادة بشعور كأني حفنة من القاذورات. أقلعت عن التدخين أيضا 132 مرة. المشكلة هي أنني عدت إليه 133 مرة. ذلك هو الإدمان الوحيد الذي لم أتمكن من الإقلاع عنه. ما دفع روبرت إلى التنظيم النقابي وما أبقاه ملتزما به حتى الآن هو فرصة تحسين حياة الناس والعمل من أجل مجتمع أكثر إنصافا ومساواة. لهذا السبب لا أقول أبدا لا. ثمة الكثير مما يتعين عليك فعله على الدوام. قائمة الظلم لا تقصر. أشعر بأني محظوظ لقدرتي على المساهمة في جعل هذا العالم أفضل. طور روبرت الآن قدرته على قول لا
للمطالب الزائدة. والمثير للاهتمام وربما ليس مصادفة أيضا أنه وجد أن التهاب الفقرات التيبسي لديه بعد أن شمل أضلاعه وفقراته كان له منفعة غير متوقعة في التعبير العاطفي. قال: أصبح لدي ميزة عن الآخرين فيما يتعلق بالتعبير عن الغضب. تصبح لي اليد العليا هنا، لا أصرخ أبدا في وجه أحد، لا أضطر إلى الصراخ لأن بإمكاني جعل الكلمات تخترقك فقط عن طريق التحكم في تنفسي. أحد الأشياء الجيدة في التهاب الفقرات التيبسي هو تجمد ضلوعك، تصبح مقيدة من الأمام والخلف. يوضح روبرت أن الناس عندما ينزعجون ويفقدون السيطرة على استجاباتهم الغاضبة يصبح تنفسهم سطحيا بشدة، حيث يستخدمون العضلات بين الضلوع لتضخيم تجويف الصدر ومن ثم سحب الهواء إلى الرئتين. لا يقدر هو على فعل ذلك بسبب التهاب الفقرات التيبسي. للحصول على صوت أقوى وسيطرة أكبر على الطريقة التي تتحدث بها، عليك أن تتنفس باستخدام حاجبك الحاجز. أنت لا تتنفس من هناك، أنت تتنفس بطريقة سطحية حيث تتحرك ضلوعك دخولا وخروجا، أما أنا فتتحرك بطني صعودا وهبوطا لأني مضطر إلى التنفس من حجاب الحاجز. ثمة سيطرة أكبر بكثير على عضلات الحجاب الحاجز منها على عضلات الضلوع، وتمنح هذه الطريقة أيضا ضبطا أفضل للعواطف وتضمن تدفق الأكسجين إلى مناطق التفكير في المخ. يتابع: في السابق كان علي أن أتدرب على ذلك، ولكن مع تجمد ضلوعي لم يعد لدي خيار. هذا مثير للاهتمام حقا. يخبرنا معلم التنفس اليوجي طوال الوقت أن نتنفس باستخدام الحجاب الحاجز، تلك هي الطريقة الصحية. وها قد أجبرك التهاب الفقرات التيبسي على اتباعها. إنها تمنحني قوة الوضوح. يمكن معرفة إذا كان معظم الناس غاضبين منك لأنهم يصرخون فيك. تلك هي الطريقة التي يمكنهم بها التعبير عن غضبهم لفظيا، أما أنا فأضطر بسبب تنفسي إلى التحدث بعبارات أقصر، ويمكنني قص الكلمات وإبراز صوتي بدلا من الصياح. وفوق ذلك فإن التحكم في تنفسك يتيح لك التحكم في مزاجك وغضبك، وبالتحكم أعني استخدامهما للوصول إلى مبتغاك. بينما يتحدث روبرت أدهشتني القدرة الخارقة للطبيعة على تعليم البالغين دروسا من المرض، الدروس التي ينبغي تعلمها في عالم أفضل في الطفولة وفي الصحة. أشارت إحدى الدراسات إلى احتمالية مثيرة للفضول تفيد بأن حتى التهاب المفاصل الروماتويدي المؤلم يمكن أن ينطوي على وظيفة وقائية إذا ارتبط ألم المفاصل بانخفاض ملحوظ في الأحداث المسببة للضغط النفسي بعد أسبوع واحد. وخلص الباحثون إلى أن النتائج لها آثار سريرية مهمة، حيث يجسد التفاعل الدينامي بين أحداث الصراع الاجتماعي وآلام المفاصل نظاما متجانسا يضبط فيه تفاقم المرض التفاعل الاجتماعي السلبي. بتعبير آخر، أجبرت نوبات المرضى على تجنب التعاملات المسببة للضغط النفسي. قال الجسد لا.